هاي دار بويبلان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس؟ صحيحه؟ شكرا بزاف على الدعم ديالكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما ووليداتكم ووالديكم والحباب والناس اللي عزازين عليكم، والله يسهل عليكم في هذا النهار باش ما تمنيتو كاع داكشي اللي في بالكم ان شاء الله توصلوا له باذن الله. لقيتونا الاخوان، يلا ركبت هذه مونطيتها، كنت خديت انا والخوادري، انا والاخ فاش جا هذا ال week-end هدايا، كنا خدينا نهار السبت، راك عارف يلاه استغلنا الوقت انا والاخ نتجمعوا ونهضروا ونشوفوا شنو خصو يدار ولا ما يدارش، داكشي ما ركبناش. دابا يلا لقيتوني ساليت ركبت هادي بحال قلتو واحد ال pièce électronique، يعني فاش كتحل الروبيني عاد كتخدم البومبا تطلق الماء. هادشي كامل على ديك ال pression، حيت ال pression في هاد البيوت الفوق بالنسبة للروبينيات راه مزيانين، ولكن بالنسبة للدوش ضعيفة بزاف. انا نوريكم مثلا شنو هو ال pression. نوريكم ال pression مثلا بحال دابا كما تشوفوا هنا في الروبيني، ها ال pression راه مزيان عادية normale كما كتشوف، ها هي normale. mais فاش غنبغيو نديرو مثلا الدوش، باش ديزاكتيفيو هادي الدوش، هانتوما تشوفو شنو واحد débit ضعيف. انا بالنسبة لي الاخوة راكم عارفيني، انا مادام جيت للباديه قابل على اي حاجة، بالنسبة لي انا هادشي راه خير وبركة، فهمتي؟ واخا ال débit خفيف، هانتوما راه خفيف، ولكن هاني ما عنديش المشكل. ولكن بحال الاخ ولا مثلا الضياف كيجي ولا الحباب ولا الاصدقاء، ولا كما قلنا ما تعرفوا هاد شي نهار هاد البيوت هادو يوليو auberge، يعني غتحتاج ال débit يكون مزيان، تحتاج ال pression تكون مزيانه في الدوش. داكشي علاش خدينا هاد البياسات هادو بجوج باش نخدمو بيهم، باش نقادو بيهم ال pression. داكشي علاش خديناهم. غاليين شوية وما غاليينش، ما عرف اش نقول لكم. هادي ب 400 درهم وهادي ب 400 درهم، يعني المجموع 800 درهم. وهاد les accessoires déjà عندي الكودات وكذا، عطاني غير هاد l'accessoire هذا وهاد l'accessoire هذا والطيفلون. المهم داكشي حسبوه هو فابور، السيد تنتعامل معاه. داكشي غادي نركبوها لتحت، ال circuit غيتبدل كامل que ce soit في ال citerne ولا لتحت. راكم شتي ندير tuyau واحد تيجيب الماء من البير ومنو retour كيخوي للدار. غادي نحاول نركبو وغنتيستيوهم ان شاء الله وغنشوفو واش ال débit غيتزاد ولا لا. voilà اخوان، لقيتوني طلعت سديت الماء على ال citerne الفوق، خويت دابا هاد الروبينه دابا الماء. voilà حيدنا من هنا، دابا غادي نطلع بالسلومه الاخوان الفوق باش حيت التيوات عندي مربوطين. بسم الله، الله اكبر، حافظ الله، يا بسم الله، يا بسم الله، حافظ الله، حافظ الله. نبداو بهذا، حيدو علينا الله يحفظ. هاي حالتك. انا الكبر ده مالك يا ربي السلامة، حافظ الله. انا حيدو هادشي هذا، ايوا حيد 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 السلومة على سبا، الله يسر. دابا نبداو في هذا ال démontage ديال هاد ال circuit هذا، غنديمونطيوه. نحزو هاد الموتور هنا لا يكونش باقي شوية د الماء، ما تلقاش بالماء يا الله. نبداو من هنا، يا بسم الله. هادشي ما فيه الصباغه، مانكش شوية ولكن voilà حنا فكيناه. ما يضيعش هاد الماء، نحيدو هذا حتى هو، هذا غنخليه واقيلا حتى نحتاجو لهذا الروبيني، نحيدو هذا. حيد. حيد بعدا هو وحيدنا هاد العشب. وبشويه الاخوان، هادشي كيبغي تخدم بشوية عليك. شي الماء راه كيعصب شوية، ولكن خصك تخدم بشوية عليك. الا ما خدمتيش بشوية عليك ما كاين والو، تبقى معصب. نبقى خاوي. جمعت نركبوه، نركبو مع هذا. فوالا دابا الاخوان نجيبو بومبا باش نعبرو على هذاك باش نقطعوه. يلا شافيت مزيان، ما كاين والو. هذا هو المشكل ديالو، هما بحال هاد الشوانات تيعنكشوه، حيت ال tuyau تيكون مشرشم. راه كضطر انك تركب ال tuyau الاول، تبعو ال joint هكا الو هادي. تحاول انك تجر كلشي عندك تما لقدام. voilà بسم الله. ها حيدنا بعدا، نجيبو واحد ال tuyau تا هو نعبرو عليه، نجيبو واحد ال raccord فين هو. نركبو ال raccord هذاك تيدور هكا، يعني خص هادشي يجي هكا. نجيبو العشب. يا بسم الله حافظ الله. سيدور ويجي هايدا fixe. نشوف واش باقي يزيد معنا شي دوره. الله الله الله، بطات الوادين. بسم الله بسم الله بسم الله، ما شاء الله ما شاء الله. صافي حيد هاد العجب. في هاد الجمل هدايا وميت. ميت هادشي موتة والورثة. داك ال circuit غنركبوه في ال sortie اللي يجي من البومبا. هنا دابا كاين الاشكال، ركبوه هذا بعدا. هذا تا هو خصو الطيفلون، نديرو ليه الطيفلون نحدو حنا هنايا. voilà دابا oui، دابا نسدو العجب ياك. غنكحزو دابا البومبا باش نشوفوها par rapport لهذا. صافي اخوانا هي ركبات، الماء غيهبط من الفوق من ال citerne، يدخل هنا l'entrée، عاد يخرج من la pompe باش يدخل للدار. دابا غادي نطلع ندير السلوم باش نطلق الماء من ال citerne ونركبو ال prise ونتيستيو ان شاء الله. صافي الاخوان ركبنا ال citerne، دابا غادي نركبو. جا خلى هذاك لحظة الحقيقة، نركبو الكابل باش نشوفو شنو غادي يعطينا البومبا. بسم الله الله اكبر. يعني تيقول لك مع تلونسا normalement تتحل الروبين. بسم الله. تلونسات. تستطر راسها ولكن بوله حمراء pompe on، هي ستوبات راسها. نتيستيو دابا نشوفو واش غادي تخدم فاش يتحل الروبيني. Effectivement تلونسات. سد الروبيني. شوفوها ستوبات. دابا الاخوان عقلتو على ال débit اللي كان عندنا الفوق، نمشيو دابا نتيستيو شوفوا داك الدوش واش خدام ولا ما خدامش. الله، هادي لحظة الحقيقة رقم 2، لحظة الحقيقة رقم 2 هي la pression ديال الدوش. بسم الله، شوفوا يا بسم الله جاء. اللهم لك الحمد، نزع هاد الخطة. قالوا هذا نحلوه كامل. تعرف الشاشة ميتة الدراري. لا مزيان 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 الإخوان، مزيان. خاطش ها هي طاحت هي كاع، ها ماتت. الروبيني تا هو، الروبيني تبارك الله ولا مجهد على قبيلة اللي صورت لكم. اذا المشروع ناجح، المشروع ناجح. Voilà الاخوان، نجح المشروع. دابا بقات غير ال finition، نصايبوا ليها طويبله ديالها تكون فيكسيه فيها، نصايبوا ليها واحد الصنيديقه coffret بحال تكون coffre ديالها باش فاش طيح الشتا والثلج من بعد ما تلقاش la pompe. وبقى لنا ال circuit اللي غيجي من البومبا اللي جاية من البير باش يطلع ويدي خوينا في ال citerne. داك حتى العشية يبرد الحال حيت الشمس في السطح لا تقاوم. غادي نحاولوا نركبوه، راه حاولنا نركبوه البارح. ها هو وهذا راني جبت ال tuyau قطعته على طول نيش وزايد، mais ما بغاش يدخل لينا واحد الثقبه مصايبينها الفوق، ما بغاش يدخل لينا. داكشي علاش قلت خليتها لغدا، هي اليوم نيت 5 دقائق الله يوصلوا على خير. تنعز عليا نخدم بوحدي الصراحة، ما تيكونش قوة الاراء صافي اللي دماغ كديرو. So ركبنا هذيك في امان الله. دابا بقى لنا ال tuyau اللي جاي من البومبا نركبوه لل citerne باش يبقى يعمرنا الماء. Mais le circuit راه مزيان، ال circuit مزيان، ما كاينش fuite، ما كاين والو. كاين مشكل واحد في الروبيني، الروبيني هذا جا بحال مقلوب، يعني خصني نعاود نقاد الروبيني ولا ناليمينيه carrément كاع الروبيني. كما قلنا هنا خصنا نصايبوا لها الجلسة ديالها، باقي خصنا نعليوها تكون fixe باش ما تحركش la pompe ولا حتى شي حاجة. ال fuite كاينه حتى شي fuite واقيلا كاينه هنايا في البومبا، bon كاينه هنا واحد ال fuite كما تشوفوا، كاينه واحد la fuite هنايا، ماشي شي حاجة، ماشي شي حاجة. دابا نعاود نقادوها، خصها تزير حيت الكابل اللي جا مع هذا صغير، ما فيا ما قلت ما نشانتي ما والو نركبو. انا هذا راه غيدور شوية، راه غيتزير مزيان، يكون هو هذاك tranquille صافي. كما قلنا نصايبوا لها كليسه ديالها، نصايبوا لها واحد اللعيبة اللي تدرقها، نطاشيو هادشي هذا بحال هكا يكون مزيان. نركبوا ال tuyau اللي قلنا لكم جاي من البومبا يطلع directement، راه هي الثقبه الا كانت تبان لكم، راه هي الثقبه حدا ال tuyau، تما يدخل ال tuyau ويخرج لل citerne. Voilà هذا ما كان اخوان، نتلاقاو في العشية ملي يبرد الحال ونانستاليو هادشي هذا ونكملوا l'installation ان شاء الله. Peace اخوان. على ما يبرد الحال باش نطلع للسطح نكمل داك الخدمة، نمشيو نعطيو الدجاجات ما ياكلوا، الماء غيكون عندهم، الا ما كانش عندهم غنعمروا لهم الماء عادي، الماء ديما كنعمروه. الله هادشي مع فاش جا الاخ وولدو ما جلسناش، ما قمتش بالوظائف ديالي كالعادة هنايا في هذا الكوري هذا. راه الكوري منين جا الاخ ما شطبتو، يعني دابا 3 ايام، قول اليوم 4 ايام. لكن عاوتاني احتاجت الاخ عاوتاني فاش جا في العيد، جا مبرزات الخدمة هادي، ما ضرب معنا النهار الاول، ثاني عيد، ثالث عيد، صباح غادي، يعني ما جلسناش داك الجلسة مجموعين وضحكنا ونشطنا وهداك الشيء، داك الشيء so ما واخا هكا كانت ما مسخش بزاف، ما مسخش بزاف، ولكن ان شاء الله حتى غدا نبدا ديك التشطيبه ديالو. عندك هو ديال الدجاج اللي كيوسخو بزاف، هادي اللي ما عرفت مالها الشولات معكازه وعاطيها داخله سوق راسها كتاكل وتجي تجلس هنا، ولا ما عرفتش مالها. مالك اصاحبتي مالك؟ اش واقع؟ بغيتي نزوجوك هما الشباب، عندنا الفرار الشباب صغار، مالك؟ انا ما عرفت مالها. تا البيض ما كاينش البيض. So داكشي علاش ما اديتش الوظائف ديالي كما يجب. هما تابعيني هادو، تابعيني هاد البنيتات وهاد الوليدات هادو، سبحان الله العظيم. هاد الدجاج هادو واوفياء، و تيقول لك الكلب وفي، وراه الدجاجة راه مشكله، الوفاء عندها تيتقطر. راه داك الغراف اللي داير بحال ال peignoir اللي كيشريو العيالات، عقلتو عليه. ايوا بلاتي بلاتي، صبرا جميلا، صبرا جميلا، صبرا جميلا. شوف شوف كي تيدخلوا لي تحت رجليها بحال هكا باش هبطت بالخطا على واحد الكتكوته. ها انت دابا ما غيخليونيش. شوف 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 شوف، سيروا يلا سير. شوف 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 شوف، ما شاء الله نشيطين نشيطين. نعطيهم الشعير ديالهم. باتوس bébé، عمي bébé، عمي bébé، هاد عمي bébé عجيب. يا ما سوقوا لذاك الرابع اللي كان مشى، عمرو ما سولوا فيه، يقول لك فين هو داك صاحبنا اللي ديتي لنا داك النهار. والو اخوتي والو. هاد bébé هذا نكار هذا. سير نزيدوهم هادي. صراحة نعطيهم ياكلوا بزاف من هادي. او تخيلوا هذاك 160 كيلو الشعير اللي كنت جبت، شحال دابا باش جبتها؟ شهرين. ما بقى منها هذا الشيء هذا اللي بقى منه. جاب الله الذرة، تنحافظ على الذرة شويه، ولكن انتم دابا راه ضروري خصني نعطيهم الذره، ما يمكنش نخبي عليهم الذره، واخا نعطيهم غير غريريف. بنيتاتي بنيتاتي عزازين عليا، عزازين عليا مساكن. تنقولها الوالدة تقول لي ما فهمتش هاد عزازين عليك، ونهار كتبان لك شي وحده فيهم كدوزها للطاجين. قلت راه داكشي علاش عزازين عليا. صافي عطيهم تما الذره. عمي bébé رجوله، ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك. هاد الميكا هادي ما منين جات هاد الميكا؟ نحطوها هنا، غادي نحطو هادشي هذا. نمشيو دابا نضربو واحد الطليله على المعيزات ديالنا باش نشوفو الفتيات الصغار، راه كلهم ما شاء الله. يعني كما قلت لكم غدا الاخوان غتكون عندي خدمة générale، نعاودو نشطبو عاوتاني هذا بحال ما تشطبش، عقلت شوية راه تشطب هادي شي سيمان. شطبوا الكوليات كاملين، شطبوا هادشي، نعاود نستف داكشي كامل اللي خرج، l'outillage اللي باش خدمنا. صافي عاود نرجعو عاود ال rythme ديالنا عاوتاني نهار بنهارو. هذا ما كان. باش نشوفو هادوك الكتاكيت راه ما حطيتهم لهيه، الا باقي عاقلين فاني هما لهيه. شوف الا كانت البلاصة عندهم باقي فيها الماكلة نخليهم تما حتى العشية، نضربوا عليهم الطله ضروري باش تشوفوا هذوك الفلاس، هذوك الوليدات ميغالو سوسان. هذاك ميغالو سوسان راه ولاو باسلين، راه بانوا ليا غيدوزو للثلاجه. بحال دابا الخوادري مع في الشمال تيعاود لي تيقول لي فاش تمشي عند شي جزار في الفنيدق، قال لي كنلقى معلق خرفان صغيورين، قال لي تيذبحوا خرفان صغار. قلت لي الناس هذوك عارفين القيمة الصغيور، قال لي بحال هادو قد هادو، قال لك تلقاهم عند الجزار. سيوتي ها هما جالسين في امان الله. واش بالكم الاخوان؟ راه باقي هنا ما يتكال، طلينا عليهم راه باقي هنا تتاكلي كاين ما يتكال. صافي نخليهم هنا حتى العشية وندخلو. بسيبسه هانيه، ها اش تما بسيبسه؟ ها اش بغيتي؟ هاك السوسان تما، شنو هذاك الشيء في شعرك تما؟ كان نجاره، خدام نجار نتايا. فيهم الكتاكيت ما شاء الله. هاتي سوسان، ها هو هذا ميغالو باقي كيرضع، وراه قدك راهم في المدرسه. سوسان هذا درويش، هذا درويش par rapport لهذاك الاولاني. داك الاولاني ها مشى، يلا كان تياكل مشى، والو ضروري يحيد المو الحليب. يلا ها بشوية عليك، ها بشوية عليك، السلامة السلامه، الله يحفظ. ها انت بدا يرضع حتى وحلات ليه ملهوف، سبحان الله العظيم. سيبسه ها كيفاش القضية ديالك؟ تفكرت، قال لي واحد الصديق خصني نحسن ليهم الصورة، غادي نحسن ليهم، نحسنوا الامونا الارض ونحسنوا البسيبسه. اما الكتاكيت الصغار ما عندنا ما نحسنوا ليهم، نحسنوا لهم الشعر ديالهم باش عاوتاني يخلفوا شعر جديد. واخا هما راه تيطيحوا، تلقى الزغب في ال cour، يعني هما كيطيحوا الزغب راسهم، ولكن غنشوفوا معاهم. mais قالوا هاك وراه هذا مكان بات ليا الجو ملائم، نطلعو نكملوا الخدمة ديالنا، اللهم بارك. Voilà الاخوان، حنا طلعنا للسطح باش غنركبوا دابا ال tuyau لل citerne اللي غيهبط البومبا. انا نوريكم المشكل فين كاين. المشكل هو هذيك الثقبه اللي يدوز من هاد ال tuyau. دابزنا معاه البارح، دابزنا معاه انا والاخ البارح باش يدوز من ال tuyau. تيدخل mais مزير. Voilà، كيف تشوفوا déjà كاين ال risque، هانتوما كتشوفوا. باش نحاول نخدم بشوية عليا. Voilà، نوسع الثقبه هادي، ايوا après نتيستيو ان شاء الله. Voilà، راه هو ال tuyau طلعتو تمايا باش غير نوقف عليه نلقاه. كان هانتوما اخوان، عندي بلاصة صغيرة فين كنخدم وما كاينش هادشي هذا. راه كما كتشوفوا بوحدي في السطح، والمنظر يا سلام، ما شاء الله تبارك الرحمن. الدجاجات بغاو ياكلوا. انا الاخوان شحال باقي في ال tuyau، دخل ال tuyau mais كاين الوالدة ال tuyau داز تحت خوه، ها هو ما تيبانش ليا، ولكن تشوفوا انا دابا نشوف واش يمكن ليا نوصلو. ها هو كي داز تحت هاد ال tuyau هذا، نحاول نجرو. يا بسم الله، يا بسم الله الحمد لله، عافية الله. دابا الاخوان ها هو كما كتشوفوا ال tuyau تهبط تيسر. دابا نركبوه هنايا نشوفوا شنو عندنا هنا، شنو خصنا. هادي خصنا joint، خصنا joint وبياسه ديالو. راه الاخوان نديرو test دابا. بدلت هذيك الرشاشه واحد الرشاشه واحدة اخرى، هادي هي اللي كانت مع الصراحة وكانت ضعيفة، وقلنا زعما نجيبو شي وحده واعرة. نتيستيو هادي، بسم الله. كما كتشوفوا مجهده. نمشيو نتيستيو حتى ديال la chambre الاخرى ديال الخوادري باش يكون test complet. عائلة دار بويبلان يكون داكشي ناضي كناضي، باش الا كتبوا جيتو وفتحنا الارسال. شوفوا هادي، الله بسم الله. الشاشة عنده واسعة، يعني العيون ديالها محلولة، العيون ديالها صافيين، فيها ال calcaire، داكشي ناضي. C'est bon، ما شاء الله تبارك الرحمن. السخون تا هو، هذا السخون تا هو طالع مزيان. صافي حيد عليا، test زوين. شكرا عائلة دار بويبلان على العون ديالكم، شكرا على هذاك اللي كان شاد بيا السلوم واللي كان تيماطي الدوزان. شكرا على الاخت اللي كانت كتقطع ال tuyau على حساب العبار، واخا جاب العبار ناقص. شكرا لكم كاملين على الدعم ديالكم. انا نوريكم l'installation vite fait rapidement، داكشي بالزربه. هذا هو كي voilà ال moteur فين كاين، كما قلنا تيتصايب ليه البلاصة ديالو، l'entrée sortie، وهذاك اللي طالع من البومبا وغادي الفوق. صافي هما بجوج هنايا، صافي tranquille. ال câble هو هذا، ال prise ديالو هو هذاك الاخوان راكب تما، يعني فاش يكونوا الضياف ولا شي حاجة عاد نبقى نركبو، ما يبقاش يركب ديما، حيتاش مجهد عندي هنايا في الدار لداخل، مجهد بزاف. انا نتيستي لكم الرشاشه ديال الكوزي ديال الدوش وتشوفوا عاوتاني. هاي السلام عليكم. تشوفوا هذه حيت هنايا هنا قريبه للموطور، هذا السخون سو نديرو البارد. Voilà مجهده، شوف كيفاش تضرب. انت مقادين ناس المهم الدار هنا تحت ما تيسوقوش ليها. هاي ها وجه هنايا وصافي. ها هي هادي خصها تركب، ال vis خارج من بلاصتو سو ركب. هادو ليها ال test مجهده. السخون تا هو، السخون ها هو تا السخون مجهد، انت كاع خرجات من ال carreau ديالها ça marche. هي فكرة الاخوان، ما تقولوا تاكل الضو شي حاجة. هاد البومبا هادي نص ديال الخيل فيها بالضبط. ها ال séjour اللي ما كانش شاف ال séjour، الفيديو ديال الدار، ال séjour، الصاله، بيت نعاس مولين الدار، تلفازه صغيرة للماتشات. صافي. هذا البيت، هذا هو ال principal. من تخرجوا من الاغلبية كنخرجوا من الكوزينه، حيت الكوزينة اقرب حاجه. بعيدة تصنعي لنا تما وإذا تصايبنا شي شهيوه. قلت لكم البومبا راه نص د الخيل، فيها 340 ولا 360، فيها 360 واط. نشوفوا هنا نيت، راه كما تشوفوا هنايا فيها 370 واط، يعني ما كتاكلش الضو. يعني راه واخا نخليها كاع الاخوان ديما، خليها ديما خدامه، راه بحال كتقول عندك ثلاجه ولا تلفازه. ولكن حنا ما حيت عندنا مالين الدار عندهم الماء مجهاد لتحت، يعني انا اللي الفوق ولا اللي الفوق كما قلت لكم الاخوان راني عادي، داكشي مزيان. Alors نحيدو ال prise ونبقاو نخليو هاد l'installation هادي تكون active الا جاو الضياف ولا جا شي حد. هذا مكان. Voilà عائلة دار بويبلان، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. بغيت ن partager معكم هاد ال bricole هذا باش تعرفوا بان راه انسان واحد راه يمكن له يدير هاد الخدمة هادي. هانتوما كما شفتوا راني خدمت هاد الخدمة ديال راسي، الحمد لله. تيسير من عند الله، تيسرات. كانوا بعض الاخطاء صغيرة بحال les fuites اللي كانوا، ما كنتش داير التيفلون بزاف، واحد ال tuyau كنت قطعته شوية ناقص، عاود جاب الله عندي، حيت انا عندي تيوات ديرهم réserve من غير واحد ال rouleau ديال 32 حتى هو باقي عندي في الخزين. ملي كنت شريت هاد ال matériel في الاول على ديت البومبا كنت خديت داكشي زايد حيت توقف عليه توقف عليه. Voilà، كان هذا كلشي هذا النهار هذا. الله يسخر اموركم، الله يعاونكم. ما تنساوش الدعم ديالكم الدائم، commentaire، partage باش تكبر la chaîne، les likes تا هما راه قال لك تيعاونوا باش la chaîne كتبان بزاف. اللي باقي ما تابونا يتابونا حتى انت تكون وسط حبابك وخوتك من عائلة دار بويبلان. وراه هذا مكان، ومرحبا بالناس الجداد، والله يسخر اموركم باش ما تمنيتو ان شاء الله كاع les objectifs ديالكم والاحلام ديالكم توصلوا هذا العام هذا ان شاء الله نتوما وحبابكم. Voilà، كان معكم نبيل من دار بويبلان. تهلاو في راسكم، الله يعاونكم.